ليمونة بالكريمة هي وصفتنا المقترحة لنهار اليوم، وين تكتشفي معايا في هذا الفيديو كل خطواتها وأسرار نجاحها بالعجينة اللي معتمدتها منذ سنوات. عجينة اقتصادية طرية وخفيفة، مكوناتها بسيطة ومثالية لتحضير مختلف أنواع المخبوزات والحلويات. مرحبا بكم في قناتكم الوهرانية كويزين. كالعادة نستأذنكم ندخل بيوتكم، وإن شاء الله نكون ضيفة خفيفة عليكم، نقدم لكم وصفات، نشارككم أفكار، نهمس لكم على حيل وتدابير مطبخية. وبلا ما نزيد نطول عليكم أكتر، واش رايكم ندخلوا المطبخ ونحضروا الوصفة مع بعض؟ على بركة الله. نحتاجوا في الوصفة كأس إلا ربع تقريبا من الماء الدافي، 100 مليلتر من الماء الدافي، نصف ملعقة كبيرة من خميرة الخبز. نحتاج أيضا ملعقتين كبار من السكر العادي، ونضيف عليهم رشة ملح. نخلط هذه المكونات مع بعض ونخلو الخميرة تتفاعل من 8 إلى 10 دقائق. بعدها نضيف باقي المكونات اللي هي ملعقة كبيرة من غبرة الحليب المجفف لحظة، ملعقة كبيرة ونص من الزيت، ربع ملعقة كبيرة من الفانيلا. استعملت غبرة تقدري تعوضيها بالفانيلا السائلة. نخلط مرة أخرى، بعدها نجمعه بكاس وربع من الفرينة المغربلة، ما يعادل 180 جرام. راني نقدم لك الوصفة بالكاس والميزان حتى نسهل عليك الأمر. هكا الأخت اللي ما عندهاش هذا الكاس ممكن أنها تخدم بالميزان. مع الفرينة زدت أيضا رشة من خميرة الحلويات. جمعتها بهذه الطريقة حتى تحصلت على عجينة طرية تلصق في اليد. لازم يكون قوامها ناعم. ماشي ضروري تلميها بنفس طريقتي بالباتيغ، تقدري غير باليد فقط لمي العجينة تاعك بشكل عادي. إذا كنت تشوفي القناة لأول مرة ولا خرجت لك بالصدفة، تشوفي أنها تستاهل تطلع وتستحق المشاهدة، ما عليك حبيبتي إلا الاشتراك، البارتاج والضغط على زر الجرس ليصلك جديد الفيديوهات. بعد ما تلمت العجينة نرش القليل من الفرينة ونعجنها لثواني حوالي دقيقة. ماذا بيك تتبعي معايا مليح هاد الخطوة. هاني عجنتها المرة الأولى، بعدها حطيتها ترتاح 10 دقائق أخرى، ونعاود نعجنها ونشكلها. نعاود لك الشرح. حنا عجناها مرتين، المرة الأولى عجناها خليناها ترتاح 10 دقائق، بعدها عجناها ورانا نشكلو فيها. هذا الشرح باختصار. العجينة قطعناها إلى 4 قطع متساوية. استعملت الميزان، كل قطعة كان فيها 83 إلى 84 جرام. وانتم تتابعوا في خطوات تحضير الوصفة. حبيت نشارككم قصة لمونة الوهرانية. هذا القصة في 2014 كنت عضوة في منتديات الجلفة. بالمناسبة نحيي كامل الأخوات اللي كانوا معنا، تعلمنا من المنتدى بزاف ويحصراه على الأيام الزينة قبل اليوتيوب والمواقع التواصل الاجتماعي. في هذاك الوقت كانت عجينة 10 دقائق هي التوندونس، يعني كنا نجربوا بها كامل الوصفات. درت بها الكعك، درنا بها البريوش. المهم درت بها انا لامونة كخبزة لامونة اللي تتباع في المحلات، وحشيتها بالكريمة. لقات نجاح كبير عند الاخوات وجربوها وتناقلوها المنتديات وحتى صفحات كبرى اداتها على اساس انها لامونة الوهرانية نسبة للمنطقة. في وقت كانوا يجهلوا أنه هاد الوصفة كانت من اجتهادي في منتديات الجلفة تحت اسم الوهرانية واحد.
بالمناسبة وصفة ليمونة بالكريمة ما تقتصرش فقط على مدينة وهران، هي وصفة تجارية نلقوها في كامل المحلات في الجزائر. أما وصفة ليمونة التقليدية الوهرانية عندها وصفة خاصة أصولها إسبانية، تنخدم بقشور الليمون وقشور البرتقال. إن شاء الله نقدمها لكم ونعرفكم بها أكثر. نرجعوا لتكملة الوصفة. كما قالوا ناس زمان الهضرة والمغزل، كنا نحكوا في الوقت نفسه، كنا نحضروا في الخبيزات اللي شكلناهم، بعدها خليناهم يخمروا، دهناهم بصفار البيض ممزوج مع الحليب، دخلناهم في الفرن، طيبناهم من تحت، بعدها حمرناهم من الفوق، وهذا هو شكلهم، يجوا طريين وخفاف. قلت لك هاد العجينة لازم تعتمديها لأنها ناجحة. نمر لتحضير الكريمة. نحتاج 220 مليلتر من الحليب، يعني كاس معمر من الحليب البارد، ملعقتين كبار من المايزينا، 3 ملاعق كبار من السكر العادي. نحط أيضا كمية من الفانيلا، حطيت نصف ملعقة من الفاني، حركتهم بارد في بارد، بعدها حطيتهم فوق النار حتى عقدت الكريمة وثقالت. هذا هو قوامها. نحطوها في صحن ونخلوها تبرد، نغطوها بورق شفاف حتى ما تكونش طبقة يابسة من الفوق. الورق الشفاف لازم يلامس سطح الكريمة. إذا كنتي مزروبة حطيها في الثلاجة تبرد لك بسرعة. هنا بالضراب الكهربائي الباتور رايحين نضربوا الكريمة، نفتحوها مليح حتى تولي رطبة، بعدها نزيدوا لها ملعقة كبيرة ونص من زبدة طرية، نعاودوا نضربوا مليح، نخفقوها حتى تختفي الزبدة تماما. رايحين تحصلوا على كريمة بنينة وخفيفة تشبه الكريم باتيسير، كاين اللي يسميها كريم باتيسير اقتصادية لأنه ما فيهاش البيض. كما راهي تقدري تحشي بها حبات ليمونة، كما تقدري أنك تضيفي هذه اللمسة واللي هي ملعقة كبيرة ونص من كريمة الشانتي، بودرة الشانتي، تعاودي تطلعي بالباتور. نأكد لك أنه هذه الخطوة اختيارية، إلا ما عندكش حبيبتي كريمة الشانتي عادي بدونها تقدري تضمنين نفس النتيجة. هما هنا الحبات بعد ما بردوا، عجينة ناجحة راهم طريين. تعمدت أنني نقدم لك كمية صغيرة فقط، مقادير الأربع حبات، وإذا كان عدد أفراد العائلة أكثر الله يبارك، ما عليك إلا أنك تضاعفي الكمية. نفتح الحبات، من الأحسن الخدم يكون مسنن، يعني السكين ذو أسنان، هكذا نحافظوا على شكل الحبة. الكريمة حطيتها في كيس بلاستيكي شفاف وحشيت الحبات، بعدين غلقتهم ونمر للتزيين النهائي. بالنسبة للشكل أنت واختيارك، تقدري تحطيهم دوائر ولا تشكليهم أصغر من هذا الشكل، كما تقدري أنك تحطيها خبزة كاملة. أنا قدمت لك الخطوات الخاصة بالعجينة والكريمة اللي راكي تشوفي أنها ناجحة ومتماسكة، وانتي وشتي هذاك حبيبتي. وحتى التزيين حبيبتي لك الاختيار، خليه على ذوقك. تقدري تكتفي فقط برشة من السكر الناعم، سكر الرطب، سكر غلاس. تقدري أيضا أنك تدهنيهم بالمعجون، تحطي فوقهم كاوكاو ولا لوز إيفيلي محمص، ولا تطليهم بالشوكولاتة كما رايحة ندير أنا، طليتهم بالشوكولا السوداء. من الأحسن أي حاجة تكون محشية بالكريمة ولا بالمربى ولا شوكولاتة طلي، لازم يكون الذوق معتدل، ما نخدموش بشوكولا بالحليب لأنها فيها حلاوة زايدة. حطيت شوكولا نوار بعد ما ذوبتها بدون أي إضافات، رسمت بعدها بالشوكولا البيضاء خطوط، وزين تزيين اللي نتمنى يعجبك.
وتقريبا وصفتنا جاهزة، نشوفوها في طبق التقديم. وفي لمسات وصفتنا الأخيرة خطوط رقيقة من الشوكولا البيضاء، بعدها بواسطة كيردون رسمنا شكل الملفاي، خليناهم يبردوا حتى نشفت الشوكولا وجمدت شوية الكريمة وقدمناهم. نتمنى وصفة اليوم تكون نالت إعجابك، ما تنسيش البارتاج حبيبتي حتى توصل لأكبر عدد من المتابعين وتعم الفائدة أكثر. في الختام تحية لكامل المتتبعين خارج وداخل الوطن، شكرا على اهتمامكم وتشجيعكم، ما تنسوش تفعيل زر الجرس هكذا يوصلكم جديد الفيديوهات. ابقوا فقط في المتابعة وإن شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد لكتب ربي يكون بمقادير مضبوطة وخطوات سهلة. مني الاجتهاد، منكم التشجيع، والقادم أحلى. سلام.